أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن اعمل سابغات وقدر سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح ولسليمان الريح غدوها شهر رواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير من عذاب السعير صدق الله العظيم.